Bismillahirrahmanirrahim. On va continuer le chapitre de facteurs climatiques et les facteurs climatiques et leurs relations avec les êtres vivants. Donc, l'autre fois, on a vu la température et les précipitations, يعني التساقطات والحرارة, et comment mesurer les précipitations et la température. Donc, كيفاش كنقيسوا الحرارة وكيفاش كنقيسوا التساقطات. Donc, maintenant, on va voir le diagramme امبروتيرميك. Le diagramme امبروتيرميك باللغة العربية هو الأخطوط مطر حراري. حنا هاد الكور كنديروه بالفرنسية عربية. أنا كنترجم لأن ما يمكنش نديرو الكور بالعربية، الدرس بالعربية، لأننا مجبرين على الفرنسية. راه كلشي دابا غادي يبقى فرنسي من هنا فصاعدا، كلشي غادي تبقاو تقراو بالفرنسية. حاولوا تتعاملوا مع الفرنسية شوية بشوية حتى تتأقلموا معاها. Donc, le diagramme امبروتيرميك قلنا هو الأخطوط مطر حراري de Bagnoles-Egosen. Donc, qu'est-ce que le diagramme امبروتيرميك؟ يعني ما هو le diagramme امبروتيرميك؟ Donc, c'est la représentation graphique qui consiste à confronter deux paramètres majeurs du climat. Quels sont ces paramètres majeurs؟ حنا كنعرفوا بأن العوامل المناخ كثيرة. كاين الحرارة، كاين الرطوبة، الرياح، يعني ومن أهمها التساقطات والحرارة، لأن هاد العاملين أساسيان وهما مرتبطان، لأنهم عندهم واحد التأثير كبير على توزيع الكائنات الحية، وخصوصا الماء، لأن الماء راه هو واحد المادة حيوية، لهذا خصنا نحافظوا عليها. حنا الماء راه ثروة خصنا نحافظوا عليه. علاش كنديروا هذا الدياغرام امبروتيرميك؟ باش كنشوفوا فترة القحولة، لأن كل لي ستاسيون حنا دابا حنا خصنا نقارنوا. كيفاش كنقارنوا بين لي ستاسيون؟ يعني بين محطات، مثلا محطة إفران، محطة الدار البيضاء، محطة الرباط. كيفاش كنقدروا نقارنوا بيناتهم؟ كنقارنوا بيناتهم عن طريق هاد لي دياغرام امبروتيرميك اللي هو الأخطوط مطر حراري. وهاد الأخطوط مطر حراري اسمو الدلالات ديالو. ما هي دلالاته؟ كيعطينا فكرة على فترة القحولة، لا بيريود دو سيشخيس. يعني ديك لا بيريود دو سيشخيس، كي دي سيشخيس هو لا سيشخيس، راه الجفاف راه سي ان فاكتور ليميتون، ما كيخليش النباتات بطبيعة الحال اللي كتأثر بالجفاف. حنا كنهضروا على النباتات اللي كتأثر بالجفاف، يعني ما كنخليهاش كيحد منها. واللي يهضر على النباتات راه توت لا شين اليمونتير راه الى افيكتي. دونك le diagramme امبروتيرميك لو أخطوط مطر حراري قلنا هو c'est la représentation graphique qui consiste à confronter deux paramètres majeurs du climat. Quels sont ces paramètres majeurs اللي كنهضروا عليهم؟ هما la température et les précipitations، يعني الحرارة والتساقطات. Il permet de comparer l'évolution des valeurs de température et des précipitations à l'aide de deux courbes respectives et définitives. On distingue deux périodes. Quelles sont les périodes اللي كنشوفوهم حنا في هذا لو دياغرام، في هذه الأخطوط مطر حراري؟ إن فوا كنديروا لي كورب، منحنيات الحرارة، معدل الحرارة والتساقطات، هنا كتعطينا واحد لا بيريود، منها كنخرجوا ديك لا بيريود دو سيشخيس. هاد لا بيريود دو سيشخيس، quelle est cette période de sécheresse؟ il y a la précipitation، لأن مي كنطراسيو هاد لو دياغرام امبروتيرميك كنديرو بي ايغال ا 2 تي، يعني بريسيبيتاسيون، واحد لا فالور ديال بريسيبيتاسيون كتقابلها دو فالور من لا تمبيراتير. دونك لا بيريود دو سيشخيس اين فوا كتكون لي بريسيبيتاسيون انفيريور ا 2 تي ولا بي سير تي انفيريور ا 2، هي اللي كنسميوها لا بيريود دو سيشخيس، يعني فترة القحولة. اي لا بيريود ديميديتي اللي هي بي supérieur de T. Une fois que les précipitations كيفوتوا de T، هنا كنكونوا في la période d'humidité اللي هي فترة الرطوبة، وهذيك فترة القحولة، لا sécheresse فترة القحولة، ولا période d'humidité فترة الرطوبة. Donc les diagrammes امبروتيرميك de Gaussen-Bagnoles permettent de comparer les stations de point de vue de longueur de la période de sécheresse. يعني هذا الدياغرام، هذه الأخطوط مطر حراري ماذا يمكننا؟ كيمكننا من المقارنة بين لي ستاسيون من أي وجهة نظر، يعني من أي ناحية كنشوفوا، يعني طول فترة الجفاف، كنشوفوا واش قصيرة ولا طويلة فترة الجفاف عن طريق هاد الأخطوط مطر حراري. Donc, et par-delà les exigences écologiques de différentes espèces. هنا كنلاحظوا مثلا كنشوفوا واحد لاسباس كاينه في واحد لا ستاسيون ما كايناش في واحد لا ستاسيون اخرى.
هنا كنبحثوا اما كتكون فاكتور اضافي يعني عوامل التربه، وإلا ما كانتش مع عوامل التربه راه غادي تكون مع عوامل المناخ. اذا الا كانت من عوامل المناخ كنديروا لو دياغرام امبروتيرميك كنشوفوا. دونك لو سيدر هنا هزينا ليكزومبل، حنا كنعرفوا لو سيدر اللي هو الارز اي لا غانيي قلنا بوس سيغ تو لي تيب دو سول، يسون انديفيرون هما لو سول، ما كيهمهمش هما في التراب كيف ما بغا يكون، ولكن عندهم دي زيكزيجونس، هما عندهم دي زيكزيجونس كليماتيك اللي هي فتره الرطوبه ولا يعني فتره الجفاف واش طويله واش قصيره. Donc on peut supposer que le facteur qui régit leur répartition est le facteur climatique. Donc puisqu'ils sont indifférents le sol وكنلقاوهم هما ما كيهمهمش في نوعيه التربه، ولكن كنلقاوهم في دي ستاسيون ما كنلقاوهمش دوطخ ستاسيون. دونك كي est le facteur qui régit leur répartition اللي كيتحكم في التوزيع ديالهم c'est le facteur climatique. Maintenant on va passer comment tracer ou comment réaliser un diagramme امبروتيرميك. دونك بالنسبه للدياغرام امبروتيرميك هناني درت واحد هنايا عندي في الاكسل كنهزو دوك مثلا هنا عندي لي موا من 1 حتى ل 12، عندي لي موا من 1 حتى ل 12. عندي هنا لي بريسيبيتاسيون هادي زيت نتاع لا ستاسيون دو إفران، هي عندكم في الكتاب، هي عندكم في الكتاب رجعوا للكتب راكم غادي تلقاوها. كنسجل انا لي بريسيبيتاسيون هما هادو التساقطات دو شاك موا. ماذا قلنا سابقا عن التساقطات؟ قلنا كنجمعوا مثلا بالنسبه لو موا دو جونفي، بالنسبه لو موا دو جونفي كنجمع التساقطات من النهار الاول حتى ل 31. كل نهار كنسجلوا التساقطات ديالو، الا كان طاحت فيه كامله المهم حنا كنجمعوها كامله. اي انسي دو سويت بور لو موا 2 بور لو موا 3 جيسكو موا دو ديسمبر. بالنسبه لا تمبيراتير كنديروا لا موين. دونك لا تمبيراتير كنجيبو غران تيم يعني لا تمبيراتير ماكسيمال، وكنزيدوا عليها لا تمبيراتير مينيمال اللي هي الحراره الدنيا، كنجيبوا الحراره القصوى زائد الحراره الدنيا كنقسموها على جوج، وهذيك الحراره القصوى هي كنجمعوا كامله لي تمبيراتير دو شاك جور. مثلا بالنسبه لجونفي كنجمعوا 31، مثلا الحراره القصوى ديال 31 يوم كنقسموها على 31. الحراره الدنيا لا ميم شوز كنجمعوا ديال 31 يوم نقسموها على 31. ولا تمبيراتير لا موين دو لا تمبيراتير يعني المعدل الحراره الشهري كنجيبوا غران تيم مع بوتي تيم وكنقسموها على 2. دونك اي انسي دو سويت كنديروها بالنسبه لي 12 موا. من بعد هذه لي بريسيبيتاسيون كتكون بالميليمتر. دونك بريسيبيتاسيون هنا راه بالميليمتر، هنا تمبيراتير دوغري سلسيوس. دونك هنا ومن بعد كنديروا كنطراسيو هاد لو دياغرام. دونك هاد لو دياغرام امبروتيرميك كنجيو كنديروا بي ايغال 2 تي، يعني كل فالور من هاد لاكس اللي هنا هو فيرتيكال كتشوفوه لاكس برينسيبال، هذا فيه لي بريسيبيتاسيون، هذا عندي فيه لا تمبيراتير. غير واحد الحاجه هنا عندي لي بريسيبيتاسيون هاد مثلا 200 خصها تقابلها 100، لان كنديروا بي ايغال 2 تي. الا ما درناش هكا ما غاديش يخرج لنا هو هذاك. دونك هنا كنديروا بي ايغال 2 تي وكتخرج لنا هنا عندي هنا لي بريسيبيتاسيون، عندي هنا لا تمبيراتير. ها هي فتره القحوله. فوقاش كتكون عندي فتره القحوله؟ قلنا مي كتكون عندي بي انفيريور ا 2 تي. دونك ها هي لي بريسيبيتاسيون، ها هي لي بريسيبيتاسيون هو لا كورب الزرقاء، وهاد ها هي البريسيبيتاسيون، ها هي هنا بي هي لا كورب الزرقاء، وهذه لا كورب الحمراء هي لا تمبيراتير. دونك اون فوا لا تمبيراتير كتكون فايته لي بريسيبيتاسيون هي فتره القحوله. دونك 2 تي نا بي كتكون سوبيريور ا 2 تي، لا بي كتكون بي كتكون انفيريور ا 2 تي، يعني هي التساقطات عندي قليله. دونك هنا كتشوفوا هذه هي فتره القحوله، كنشوفوا منين كتبدا حتى لفين كتنتهي، هذه هي فتره القحوله. وكنبقاو نقارنوا بين لي ستاسيون، ولتحت كنديروا لي موا. هذا عندي 1 حتى ل 12. دونك انا درت لا ستاسيون دو إفران. مثلا بغيت انا نقارنها مع دوطخ ستاسيون، بحال مثلا انا هزيت غير باغ اكزومبل هنا هزيت لا ستاسيون دو طازا. دونك دياغرام امبروتيرميك هذا مثلا كملتوش. هنا عندي هاد لاكس هذا فيه لا تمبيراتير، وهذا فيه لي بريسيبيتاسيون، عندي هنا لو موا لي موا، وهنا عندي لو دياغرام امبروتيرميك. هنا كنجيو فتره القحوله، هنا هذه لا بيريود دو سيشريس. اون فوا كتكون بي انفيريور ا 2 تي، هذا الاحمر قلنا هو لا تمبيراتير، ولا كورب الزرقاء هي لي بريسيبيتاسيون. اون فوا كتكون هنا بي انفيريور ا 2 تي، هنا كتبدا فتره القحوله. دونك هنا عندي هذا تقريبا في تازا عندها طويله شويه على بارابور الإفران. دونك هنا عندي تقريبا من لو موا
لا فان دو موا 5 حتى تقريبا لو موا تقريبا لا فان دو موا 9. هنا بالنسبه غادي نرجع لإفران، غادي نرجع لا ستاسيون دو إفران. عندي لو موا تقريبا 6 ودمي، ها هي تقريبا هنا نص الشهر ديال شهر 6 حتى الشهر تقريبا شهر 9 حتى هو نص شهر 9. يعني هاد الفتره ديال القحوله هنايا الفتره كتبان هادي ديال إفران ناقصه. فتره القحوله في تازا الي سوبيريور بارابور لفتره القحوله على ديال إفران. على داكشي كنلقاو لو سيدر، حنا قلنا لو سيدر الى انديفيرون او سول، ما كنلقاوش لو سيدر في تازا. اللي مشى لتازا راه ما فيهاش لو سيدر، ومعروفه هذه تازا ما فيهاش لو سيدر، الوغ كو إفران فيه لو سيدر. كان عندي مثلا نجي لا ستاسيون اون اوتر ستاسيون اللي هي طنجي مثلا. حتى طنجي عندها فتره القحوله طويله، عندها تقريبا من 5 مي موا دو 5، ها هي تقريبا نص شهر 5 كتمتد حتى تقريبا لا فان دو موا دو 9 تقريبا. هنا حتى هي الى بلي لون كو لا ستاسيون دو إفران. هكا كنقراو هاد لي دياغرام امبروتيرميك دو شاك ستاسيون. كنشوفوا علاش هنا كنشوفوا فتره القحوله. هنا عندها زيرو هنايا بالنسبه لي بريسيبيتاسيون في شهر 7. في طنجة عندها تقريبا هي صفر، هودت للصفر. دونك هنايا لي بريسيبيتاسيون ما كاينينش. دونك في إفران لا، في إفران مثلا ها هي إفران، ها هي لا ستاسيون دو إفران ما كتهودش للصفر، ما عنديش كاع في لي بريسيبيتاسيون صفر تقريبا تو لي موا عندي فيها لي بريسيبيتاسيون. دونك هذا هو لو فاكتور هنا اللي هنا دابا هنا علاش كنمشيو حنا لهاد الامبروتيرميك باش كنشوفوا فتره القحوله. وكيبان لي هادشي يعني ساهل. الا بغيتو نوريكم كيفاش كنديروا هاد لو دياغرام امبروتيرميك نديروا شي سايونس عليه غير الا بغيتو تقارنوا. هو نورمالمون ديروه في الورق، نتوما غادي ديروه في الورقه، وغير الا بغيتو تاكدوا واش راكم صحاح ولا لا هو هكا كيكون لو دياغرام امبروتيرميك. وشكرا والله ولي التوفيق.